السلام عليكم. اللهم صل وسلم على سيدنا على سيدنا محمد. عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال يا ربي. فيديو جديد ومنتوج جديد باغي نتقاسمو معكم في هذا الفيديو هذا، وواحد الدويره خفيفه ظريفه في الليدل باش تشوفوا منتوجات جابوهم زوينين. واحد المنتوجات انوكسيدابل نتاع الكوزينه، ما تيتصداوش. المهم خليكم معايا في الفيديو، نتمنى لكم فرجه ممتعه. المهم كما تتشوفوا هنايا، انا هنايا في هذه الجهه بغيت نبدا بعدا في هذه الجهه نتاع الكريمات اللي بغيت نهضر لكم على هذا المنتوج هذا قبل ما نضرب معكم الجوله باش اللي كان مزربان ولا هذه. المهم هذا هو المنتوج انتريسانتي. هذه الكريمه هذه صراحه بالتجربه زوينه بزاف. تعادل ماركه عالميه هذه الكريمه هذه دليدين، تتشبه الكريمه نيفيا هذه. نفس المكونات اللي فيها، نفس الخصائص اللي فيها، صراحة زوينة بزاف. راه فيها جوج موديلات، فيها هذيك الزرقاء بلو مارين وفيها هذيك الزرق. راه بنتي كواترو ورا تترطب اليدين، تتردهم رطيطبين. كاين اللي تيستعملها للوجه، ولكن انا ما تنصحش هذه لاستعمال الوجه. ما ديروهاش للوجه. اللي كانت تديرها لوجهها ولا هذه، كاين اللي تيديرها للوجه تيدير بها مساخيس الوجه، كاين هذا. ولكن من الاحسن تفادوا اي حاجه فيها هاد المكونات اللي تيكونوا مكتوبين في هنايا. فيها سلفات البنات، لان هاد المواد هادو نحاولوا بما امكن نبعدوا منهم. المهم هذا ما كان على هاد الكريمه هادي وبغيت نتقاسمها معكم. المهم راه كما تتشوفوا عندي هاد البوطي هذا نتاع نيفيا. تيدير تقريبا هذا 5 اورو شي حاجه. والكريمه الاخرى تدير، راه شتو الثمن تاعها قبل، تدير ما كاملاش 2 اورو، وتتدي وزوينه بالنسبه للكويربو اللي بغى هكذا هيدراتانتي الكويربو اللي دين المرافق وداكشي. الصراحه غزاله. سمحوا لي. المهم كما قلت لكم هذاك هو المنتوج اللي مجرب 100%. وإلا مشيتوا لليدل خذوه وردوا عليا الخبر وخليوا لي التعليق نتاعكم في لي كومونتير. المهم هنايا كما تتشوفوا معايا جابوا هاد المنظمات اللي تيكونوا في الكوزينه، الصراحه زوينين تقالين. نتاع الدجاج، تيدار فيهم سباغيتي، تيدار فيهم ماكارونيز، تيدار فيهم كسكسو. المهم على حسب كل واحد الاستعمال نتاعو. وفيهم هذيك السداده تيتسدوا مزيان. هانتوما هذه خاصه غير بسباغيتي تيتسدوا. هادوك هادو اللي تتشوفوا هنايا عرادين وهذا بامكان ديروا فيهم شحال من حاجه. الملحه تيديروا 12 اورو، صراحه زوينين. وجابوا كذلك هاد الترموسات هادو بالنسبه اللي تيكون خدام، اللي خدامين هكذا، صراحه زوينين. تيحتفظوا بالسخونيه، تيحتفظوا الا كانت شي حاجه لتحت. زوينين فيهم جوج لي كولوريس، فيهم الفيردي وفيهم هذيك لا ماريو. تيديروا 10 اورو. كذلك جابوا هاد الصفايات هادو، فيهم 3 البياسات زوينين وقاصحين، ما تينزلوش وما تردخوش ولا ما عرفت. كاينين شي وحدين تترجع لهم هذيك الشبكه لداخل. فيهم 3 لي بياس تيديروا ب5 اورو. كذلك جابوا هاد القراعي هادو، صراحه زوينين بزاف هادو، ما تندموش عليهم. انا عندي بكولور روسا، صراحه زوينين. تيحتفظوا بالسخونيه مده طويله. وجابوا هادو اللي تتنشف، راكم تكونوا عارفينها، تتنشف قزبور نعناع كلشي. وهذيك كذلك جابوا هاد الكوب نتاع بسوره تيتعلق في البوطاجي هكذا، على حساب تنقيات الخضره وداكشي. تلاح كلشي لداخل، تتلصقيه هكذا في الباب. وكذلك هاد المنظمات هادو نتاع بطاطا والبصله فروته، بامكانك ديري وحده فوق وحده باش عجبوني انا. ديري وحده فوق وحده وحتى تزيدي كاع ديري شحال من طبقه فيهم. دايرين منين يتنفسوا.
وجابوا هاد الكوينكوس هادو تيكونوا زوينين للشلاضه لاي حاجه للمتعددين الاستعمالات ب9 €. وجابوا هاد كذلك هادو ب3 €. هاد صفايات والمغارف وداك الشيء انوكسيدابل ما تيتصداوش، هادوك ماشي بحال نتاع التشينو تيتصداو. هادو بحال شي حاجه بحال الفروته، بحال اي حاجه بديتيها وتبقى هكذا في الثلاجه بغطيتها، حتى نتاع لافوكا دايرينها. صراحه حويجات زوينين. انا هاد باش يعجبني هاد الليد هذا بهاد البازار اللي فيه دائما تيجيبوا حويجات زوينين وجدادين. كما عارفين راه شركه المانيه تيجيبوا داكشي زوين. وكاين هاد لاسيتيرو تدير نتاع الزيت نتاع الملحه بالبلاطو نتاعو زوينين. والسوايع ب4 € نتاع الحيط. كذلك جابوا هادي ستانتريات هادو بالنسبه اللي عندهم دوك الخويات ما بين الثلاجه ولا ما بين البوطاجي وداكشي تيكونوا زوينين حتى هادو، ولا حتى حدا لابادوره ولا في الحمام في الدوشه تيجيو زوينين. ما عرفت واش بان لكم الثمن نتاع هذيك ولا نتاع ديك لي ستانتريه ولا لا. هاد لامباره هادي صراحه زوينه انيقه تدير 25 €. راه لقيتها في القدام وهنايا مازالين هادوك الميسات نتاع السيمانه الفايته اللي سجلت في الفيديو السابق راه شاركتهم معكم مازالين. وكاينين هاد اللامبارات ليد تيديروا 20 €. وهادو صابونات اللي هدرت عليهم في الفيديو اللي سبق. وهادو بالنسبه نتاع الخيط اللي كانت هكذا عندها ماكينه الخياطه ولا اللي تدير داكشي الخياطه. هذه زوينه. هاد الواحد المنظم، واحد البواطه منظمه تديري فيها الخيوطه باش ما يتخبلوش، تديري فيها لي باري فيها بحال طبقات هكذا. صراحه منظم زوين. وهنايا بالنسبه للبلانشات اللي سولوا عليهم البنات اللي قبل راه مازالين، اللي كان تيهمها الامر هذه راه مازالين في الليدل مازالين. هنايا بالنسبه لهاد الليد اللي حدانا حنايا تيخليو فيهم تقريبا 2 سيمانات الحاجه نتاع هذا ما تيحيدوش الحاجه في ساع. وكاينين هاد لي بواط حتى هادو بالنسبه للثلاجه بالنسبه لاي حاجه. وكاينين ب20 € هادو نتاع الجاج بالمغطات نتاعهم فيهم 3 لي بياس، الكبيره الصغيره المتوسطه. وهاد المغرفات نتاع البلاستيك. وجابوا حتى هاد الباتيدوره هادي فيها باتيدوره مسادوره ولكن بالنسبه غير البسكوتشو نتاع ماركه سيلفر كريست. غير البسكوتشو ماشي تشوفوا فيها مسادوره تقولوا راه نتاع العجين وهذه راه ماشي ما خاصش، ولكن غير بالنسبه للبسكوتشو والناطا اللي بغى يطلع الناطا فقط. المهم ردوا بالكم. كاينين هادو بالنسبه لهادو الفومبريات اللي تيشربوا الماء تيداروا حتى تيديروا ب2 € تيشربوا الماء بالنسبه للكيسان هذا. ولكن حنايا تنستعملوا الشبكات الا ما كانت الشبكه اللي يقطر فيها الماعن. متفقين معايا ولا لا؟ ما كاينينش 2 كويسات ونحطوهم في الجنب، لا الشبكه ومورها البلاطو. المهم كاينه هاد نتاع التوستادات ساندويتشيرا. وكاينه كذلك هاد باتيدورا جابوها حتى هذيك زوينه دائما في ماركه سيلفر كريست. المهم راه زوينه هاد الباتيدورا دي زوينه الصراحه. ثقيله كانت وحده مفتوحه ثقيله وفيها الكاس نتاع الجاج. وكذلك جابوا هذا الروبو هذا اللي فيه 3 الحاجات قال لك بيكا ميسكلا رايا هادشي اللي دايرين فيه. المهم جيت معكم لنهايه الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في المنتوج اللي تقاسمت معكم في هذه الدويره الخفيفه اللي درت معكم. شكرا على تعليقاتكم، شكرا على اي وحده مرات من هنايا وحطات البصمه نتاعها تنشكرها بزاف.
وحتى الفيديو القادم ان شاء الله. ومازال كما تنقول في لي فيديو كلهم تاعي اني مازال عندي شحال من حاجه اللي باغيه نتقاسمها معكم ونجربها معكم. بالنسبه للاخوات جداد اللي هذا، الا كان عندكم شي حاجه اللي بغيتو نتقاسم معكم ولا نشارك معكم ولا شي سؤال، خليوها ليا في لي كومونتير. وعلى الراس والعين. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم.